السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة شاسلاند. هاد النهار غادي نهضروا على نيتواياج ديال فوزي سيمي اوتوماتيك، وغادي ناخذ كمثال لا فيغيتا ا 400 الترا لايت. هي هادي غادي ندير لكم واحد الحلقة على التقديم ديالها، حيت هي واحد البندقية اللي تباعت بزاف في 2020. بالنسبة للتنظيف ديال لي فوزي سيمي اوتوماتيك عندنا جوج طرق. عندنا واحد الطريقة اللي هي خفيفة كتنظف لنا غير الكانو و يعني الماسوره ولا شومبر ديالنا، اي بيت النار. وكاينه طريقه اخرى اللي هي كتنظف لنا البندقيه بالكامل حتى السيستم اللي كاين من الداخل. بالنسبه للطريقه الثانيه كيكون على حساب لو سيستم، حيت كيف ما كنعرفوا كاينين جوج ديال لي سيستم اللي معروفين في لي سيمي اوتوماتيك. عندنا لو سيستم باغ انيرسي ولا سيستم انيرسيال، وعندنا لو سيستم دومبرانت دو غاز. هنا في لابيغيتا عندنا سيستم امبرانت دو غاز، حيت كيف ما كتشوفوا هنا عندنا واحد الفوهات اللي تيدخلوا الهواء. غادي نشرحوا هادشي كامل في واحد الفيديو واحد اخر. هاد النهار غادي نقتصروا غير على النيتواياج، يعني التنظيف، باش ما نطولش عليكم. اول حاجه غادي نحلوا البندقيه ديالنا، نزولوا لا بروتيل الصمته، حيت كاين اللي ما غاديش يعرف يزولها. هنا الا شفتيو عندنا واحد الفيس هنا تنحلو غير بيدينا بحال هكذا. ومن بعد كنبركو عليه، فوالا نشوفوا واش كيبان لكم. كنبركو على داك الفيس بحال هكا، وكيمكننا نهبطو هاد لابياس وكتخرج بحال هكا. نفس الشيء غادي نديروه من الجهه الاخرى. ها هو دا الفيس ديالنا، غادي نحلو ومن بعد هو هذا ملي كنحلو كنبرك عليه، وهاد البياسه كيمكن لها تهبط، وكنجبد لا بروتيل ديالي. الحاجه الثانيه عندنا هاد لو بوشون اللي كيكون هنا، كندوروه كيتحل بحال هكا، كنحلوه غير بيدينا. ولكن كاين شي مرات كيتعكس ما كيبغيش يتحل، وكيبقاو الناس كيديروا له الزيت، كيبقاو يديروا له الزيت، كيقول لك راه مزيات، راه مصدي و جو سي با. هو ما كيكونش مصدي. المشكل اللي كيكون هو كنكونوا زيرنا هاد البولون بزاف، وبما ان عندنا هنا الخشب كيتمدد بالحراره، يعني كنخرجوا كنصيدوا في واحد النهار كيكون البرد في الصباح، كنحسوا بهاد لو دوفون كيتحرك، تنزيروا هاد لو بوطون. فاش كنرجعوا بحالنا للدار كتكون الدار سخونه ولا شي حاجه، كيتزير ما كيبغيش يتحل. واحد الطريقه كاينه سهله بلا ما تخبش داك البوطون ديالك، حيت كاين اللي كيبقى يضرب عليها بمطرقه ولا بشي حاجه حاده. غادي ناخذوا لو بور جيبي. لو بور جيبي عندنا فيه جوج ديال الجهات، واحد الجهه رطبه بريونط، واحد الجهه مازال فيها الجلد. كنأكد انه خصو يكون ديال الجلد. كناخذوا هاد الجهه اللي حرشه هي اللي كنديروا من الداخل، يعني نديرو بحال هكا. كنديرو هاد لونو، الاخوان القناصه راهم تيعرفوا هاد الطريقه هادي. فوالا دابا عندنا هاد الجهه الملسه من برا، عندنا هاد الجهه اللي حرشه من الداخل. غادي نوسعوا هاد لو بور جيبي. البندقيه باش ما نساوش، لا شومبر لا كولاس كتكون ديما محلوله. في التنظيف ديالها كامل كيخص لا كولاس تكون محلوله من غير لا سيكوريتي، حتى على ود لي بياس اللي كاينين لداخل، حيت ملي نحلو من بعد غادي نشوفوا كيفاش. غادي ناخذوا هاد لونو ولا هاد كيف ما كنسميوها في المغرب السريفه، وكنخشيوها في هاد لو بوطون. هنا كاينه واحد الفتحه، كتدخل مزيره شويه، وتندوروها
لواحد الجهه نوريكم. فوالا، يعني دخلت لو بورت جي بي ديالي هنا، ومن بعد غادي نقبض غير هنا وغادي نجبد. فوالا، ها هي دارت. ما عرفتش واش كتبان، مي راها دارت. فوالا، دابا نقدر نحل هاد السريفه ديالي. ها هي ما بقاتش مزيره، وغادي نحل غير بيدي. شوفوا واش كيبان لكم. فوالا، باش ما نطولش عليكم نقول لكم غير كل حاجه كيفاش غادي ديروا لها. هذه كدير فيها شويه ديال الزيت وكتحكها بفرشات بحال هذه. دابا فاش حلينا لو بوشون ديالنا، كنجبد غير لو دوفون، كيتحيد بحال هكذا. عندنا هنا لاكولاس محلوله، دونك غادي يمكننا نحيدو لو كانو بهاد الطريقه. هي كتجبدو كيزول. هي الصراحه لا 400 سهل من ال 300 في النيطواياج. فوالا، كتبقى لنا هاد لو ميكانيزم كله هنا، وكيبقى لنا لو كانو من هاد الجهه. في هاد البندقيه عندنا هنا بحال واحد السوباب، هنا كتكون كدور. هادي داخله في لو سيستيم ديال لومبرانت دو غاز اللي غادي نهضر عليه في واحد الحلقه. هو هذا حتى هو كدير له الزيت وكتحكو بالشتاء هادي كامل، كيزول كيكون لاصق فيه البارود. ها هو هنا ايضا غادي نطفوه من الداخل حتى هو بالشتاء والزيت. هنا في الكانون حتى هو الشتاء والزيت، وغادي نخدمو داك الفرشات اللي كنا ورينا في الفيديو الاخر. اللي بغى لي زيتاب بالتدقيق يشوف الفيديو الاخر ديال التنظيف ديال سوبربوزي. هنا في سيمي اوتوماتيك اللي صعيب هو الديمونتاج ديالها. اذا غادي نوري غير داك الاختلافات اللي غادي يتزادوا. كدير بيان سور الشيته ديالك ايتو. المهم غير باش تعرفوني اش كنهضر على هاد الشيته اللي كتدخل وسط الكانون، بها غادي نضفو لو كانون. شنو غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا نديمونطيو هاد لو سيستيم. خصنا نحيدو هاد القرص نخرجوه، ونخرجو هاد لا لونغ اللي كتحل وكتسد لا شومبر، ونخرجو هاد الرسور اللي هنا حتى هو كيتغسل، وهاد لاتيج اللي عندنا هنايا، هاد القضيب اللي دايز هنا. دابا بقى لنا لو ميكانيزم ديال بيت النار ديال لا شومبر ا فو، وديال لو سيستيم امبرانت دو غاز. هادو خصنا نحلوهم حتى هما. يعني اول حاجه كنزولو هي هاد لا لونغيس، هاد ماشي لا لونغيس، هاد لا لونغ اللي كنحلو بها لا كولاس، كيخصنا نزولوها باش نخرجوا داك البلاصه اللي كيكون فيها القرص اللي كتضرب الرصاصه. حنا غادي نبينوها، هي هادي كتكون كدور واحد شويه. هادي باش كنزولوها كيخصك تورك عليها واحد شويه، ماشي تدخل لداخل، ما توركش عليها تدخل لداخل هكا، لا،
كتبرك عليها غير باش كتهبط، وكتجبد هادي. كتكون قاصحه شويه. فوالا ها هي دي تجبدات. ابخي الا زولت صبعي دابا وجبدت هادي، ها هي غادي تحل. هنا عندنا جوج حوايج. عندنا هاد اللي كيتسمى بالفرونسي لو شيان، ولا هو القرص. من هاد التقبه كيخرج اللي كيضرب في الرصاصه. عندنا هاد الرسور او الكابيس اللي تيعاود يشارجي لنا اللي كيلوح ديك الرصاصه الفارغه، الكارتوش الفارغه، وكيطلع من لا شومبر الاخرى اللي عامره كيرومبلاسيها. هذا كنضفوه حتى هو بالفرشات ومن بعد الزيت والفرشات عاوتاني، وكنشفوه. ما كنخليوهش فازك بزاف حتى التالي، وكنديروا له شويه ديال الزيت هنا حتى هو كيخصنا نديروا له الزيت هنا وهنا. ودابا بقى لنا حاجه وحده نحلوها، هي هذا القرص هذا باش نخرجوه. هذا القرص باش نخرجوه الا لاحظتيو كاين هنا واحد المسمار، كيخصنا نضربوا عليه بشي مسمار واحد اخر، ولكن اللي يكون بلا ما يكونش بوانتو باش ما يخسرناش الصباغه ديال البندقيه. يعني غادي ناخذ واحد المسمار بحال هكا يكون بلا من هاد الجهه، الجهه الاخرى ماشي مشكل حيت ما تقيش البندقيه، هذا هو اللي يقيس البندقيه. خصنا شي حاجه باش نعلي البندقيه ديالي باش داك المسمار يهبط من التحت. يعني غادي ناخذ هاد المسمار ديالي وغادي نحطوه هنا وغادي نضرب عليه باش يهبط. فوالا ندير هكا، ناخذ شي حاجه باش نضرب على داك المسمار، وهي بشويه ما تفرشاوش بزاف. فوالا دابا الا دفعتو غير بيدي غادي يطيح. ها هو هذا داك المسمار. هنا دابا الا جبت هاد القرص ديالي، الا جبتو بحال هكا غادي يخرج. اذا هنا يبقى لنا بيت النار خصو يتنظف من الداخل حتى هو بالزيت والفرشات. هاد القضيب حتى هو هاد الفيلطاج ديالو حاولوا عليه، لانه هو اللي كتشد فيه داك البوشون اللي كيكون في الراس. هذا هو اللي كيشد فيه داك البوشون اللي كيكون في الراس. وغادي يبقى لنا نضفو هاد القرص حتى هو بالزيت والشيته. باش ما نطولش عليكم، راكم ديجا شفتيو كيفاش كنديروا الزيت والشيته لهاد الاماكن هادو. غادي نديروها هنا لداخل الشيته حتى هو من هاد الجهه. اذا باش ما نطولش عليكم غادي نديروا اعاده التركيب ديال البندقيه. وبالنسبه للتنظيف غادي نخليكم ديروه، والا ما عرفتيوش شي ايتاب رجعوا للفيديو الاخر ديال التنظيف ديال البندقيه سيمي اوتوماتيك فاغ، وغادي تشوفوا كيفاش كندير الزيت، كيفاش كنحك بالفرشات وداكشي. اذا فاش غادي نبغيو نعاودو نركبوا البندقيه ديالنا، غادي نبداو باخر حاجه سالينا بها اللي هي القرص. كندخلوه في بلاصتو بهاد الطريقه، كناخدو داك المسمار ديالو كندخلوه هنا. باش تعرفوا واش هو هذاك تيخصكم فاش ديروا قبالة عينيكم تبان لكم الجهه الاخرى من هاد الثقب. ما عرفتش واش كتبان ولا لا. فوالا ها
ها هي فوالا. دونك هنا كيخص يدخل داك المسمار. الا بالكم هنا كاين واحد الجو، اذا راه كاين هاد لو بوطون هذا خصكم تبركوا عليه. ها هو كاين واحد لو بوطون هنا خصكم تبركوا عليه. فوالا دابا ها هي دخلات مزيان. نشوف واش كتبان. فوالا دابا كتبان مزيان. دابا غادي يدخل المسمار في بلاصتو. فوالا المسمار انا دخلته غير بيدي، ما ضربت عليه حتى شي حاجه. ها هو دخل. غادي نعاودو نردو لو ميكانيزم ديال لومبرانت دو غاز. كندخلو هاد القضيب في هاد الرسور اللي عندنا. عندنا هاد المسمار هذا خصنا ندخلوه في هاد البلاصه ديالو. غادي نحاول نبين لكم كيفاش غندير. اول حاجه كيخصني ملي نكون كنبرك ما نبركش بزاف، نبرك غير باش يدخل هاد لابيس في بلاصه. وكنحط هاد المسمار ديالي في بلاصتو هنا. شوف كنتمنى يكون كيبان. كنحطوه هو الاول ومن بعد كنبقى نبرك بصبعي، كنبقى بارك عليه وكنبقى نبرك بالاخر بشويه بشويه حتى كيدخل. فوالا هو دابا دخل. ملي كيدخل كنبقى بارك على هذا وكنبرك عليه مزيان باش يدخل حتى التالي. فوالا دابا راه دخل كامل. شنو خصني ندير؟ خصني نحل لاكولاس ديالي. فوالا ها هي تحلات، كتبقى بلوكي هنا. دابا غادي نرد لو كانو او الماسوره ديالي، ولكن قبل ما نرد الماسوره خصني ما ننساش هاد البياسه اللي زولت قبيله واللي نظفناها. نورمالمون غادي نضفوها، غنخليكم ديروا نتوما داكشي. ها هي عندها بلاصتها كتدخل فيها. ومن بعد غادي نجيبو هاد القضيب اللي عندنا كيخصو يدخل في هاد الثقب اللي كاين هنا. كيدخل من لهنا وكيخرج من الجهه الاخرى، ولكن خاص حتى الكانو يجي في بلاصتو بحال هكا. فوالا ها هو. دابا دخل كامل. دابا كيبقى لنا نزيدو غير لو دوفون ديال لو فوزي. وكنسدو البوشون ديالنا. يعني بعد ما كنسدو البندقيه ديالنا صافي، ها هي تجمعات. غنجربو لاكولاس. ها هي كتسد. كنأكتيفيو لو ديبلوكاج هنا. كنحل. ها هي كتحل عادي. بالنسبه للطريقه باش كنضفوا البندقيه بعد كل خرجه صيد بطريقه سهله، كنحتاجوا هاد لو بورسنيك. حتى هو كيخص يكون فيه لو ميم كاليبر ديال البندقيه ديالك، يعني كاليبر 12 العيار 12 على حسب العيار ديال البندقيه اللي بغيت تنظف. هذا كيكون واحد الخيط كيف ما تشوفوا. كيكون واحد الخيط طويل.
في الراس ديالو كاينه واحد النحاسه ثقيله. هادي باش كان يمكن لي نضف البندقيه بلا ما نحلها، كنضف غير بيت النار والماسوره الكانون. دونك هادي كتكون ثقيله باش كتدخل، غادي نوريكم كيفاش. هنا كيكون فيها هاد الزغب هذا كيمسح داك شويه البارود اللي كاين. هنا كاينه واحد الفرشات ديال النحاس فيها الزغب ديال النحاس، ها هو. كاينه واحده اخرى هنا، ومن بعد كيبقى غير هاد الثوب هذا كيمسح لو كانون. باش نديرو اون ديمونستراسيون، كولاس اوفرت، كولاس كتكون محلوله، كنديرو البندقيه هكذا لتحت، كناخدو هاد الخيط ديالنا كنخشيوه في لاكولاس، كنخشيوه في لاكولاس بهاد الطريقه. وبما ان داك النحاسه باش تشوفوا مزيان كنخشي هنا، بما ان داك النحاسه ثقيله كتهبط. فوالا غنهز غير هادي غتهبط كامله وغادي تخرج. فوالا كتخرج من الفم ديال الماسوره. هنا غادي نشد داك الخيط ديالي، هنا كنشد هاد الخيط ديالي، نحاول نبين لكم العمليه كامله. فوالا كنشد هاد الخيط ديالي وكنجر. فاش كنجر كيدخل هذا الثوب كامل بالفرشات اللي فيه بكلشي، و تينظف لي. هنا كينظف الكانون الماسوره وهذا الجزء من بيت النار. كنديروها واحد جوج ولا ثلاثه د المرات وكتكون كافيه. كنشكركم على المتابعه، والى اللقاء في حلقه اخرى ان شاء الله.